كل ما تنوي تشتري تليفون تلاقي السؤال الازلي: هتجيب تليفون برام 8 ولا 12 ولا 16؟ طب هل انت اساسا كمستخدم بتحتاج كل كميه الرامات دي؟ الناس بتقول لك دايما كل ما تزود رامات كل ما بقى احسن. كلامهم صح، بس في نقطه ان غالبا 70% من المستخدمين مش بتحتاج رامات اكتر من 8 جيجا، لان استخداماتهم اغلبها بيبقى السوشيال ميديا او تصفح عادي جدا، وده في حد ذاته ما بياكلش من الرام كتير. طب هتقول لي ايه اللي بياخد رامات وايه اللي بيحتاج رامات؟ لو انت واحد بيعمل مالتي تاسكينج كتير على التليفون، يعني بتحتاج ان انت تفتح كذا تطبيق في نفس الوقت ويفضلوا شغالين مفيش تطبيق منهم يقفل، ساعتها هقول لك زود رامات. بتفيد في الجيمز برضه بنسبة، بس طبعا مش بنفس نسبة المعالج، بس بتنفع في الجيمز وبتديك برضه نفس اكتر. بس هل هي الاساسي؟ لا، بس هي عامل اساسي بالنسبة للمالتي تاسكينج. لو انت استخدامك على التليفون ان انت بتفتح تطبيق هنا وتطبيق هنا وتطبيق هنا وعايزهم كلهم يبقوا شغالين في نفس الوقت، ساعتها هنا زود رامات، الموضوع ده هيفرق معاك جدا. لكن لو استخدامك طبيعي وعادي، لو التطبيق قفل معاك في الخلفيه وفتحته من اول وجديد، ساعتها الموضوع هيبقى عادي ومش محتاج كميه الرامات الرهيبه دي. فانت هنا شايف نفسك بتستخدم موبايلك ازاي؟ قول لنا في الكومنتات، شايف الرامات الزياده هتفرق معاك في استخدامك ولا لا؟ كان معاكم حازم تك فيو، ما تنساش تعمل لنا لايك وكومنت وسبسكرايب. سلام.